سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ذلك مثلهم في ما شاء الله يا ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم والنجم إذا ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى بسم الله الرحمن الرحيم والنجم إذا هوى والنجم إذا ما ضل صاحبكم وما غوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى بسم الله